السلام عليكم. فيديو جديد ونهار جديد كالعادة مع اختكم حليمة. هاد النهار فيه ما يدار وهاد الفيديو فيه بزاف ديال يعني بزاف ديال الحوايج غنشاركهم معكم. كيف كتشوفوا معايا اختكم راه شقات وجمعات الدار، بديت لكم بالصاله هي الاولى، ومن بعد ان شاء الله غادي نخرج ونديكم معايا ال marché. خاصني الخضرة، خاصني شوية dessert، المهم غنجيب شوية شوية من الحاجة. كيف كتشوفوا معايا انا كاينه عند الاخ جواد اللي كاين في ال marché. صراحة كتكون عنده الخضرة كاملة وكتكون عنده الخضرة نقية واللي بغيتيها كتكون موجودة عنده. صراحة تقال انا كيعجبني نمشي نتقدم من عنده. المهم كيف كتشوفوا معايا راه اختكم حليمة تقدات، صورت لكم الخضرة كيفاش تبارك الله ما شاء الله عنده كلشي نقي، كلشي زوين، كل حاجة في بلاصتها. وانا جيت للدار غنشارك معكم اشنو اللي جبت. شوفي يا اختي راه جبت غير كيلو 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 من الحاجة، المهم على قد جيبي. الدراري برزطوني بغاو salade fruits، ماما بغينا salade fruits، بغينا salade fruits. والله القسم الى والو شوية شوية فيه 100 بحال 120 درهم في كل شيء. المهم اختاريت شوية شوية وصافي باش نفرحوا الوليدات وصافي، هادشي اللي كاين. المهم غندوز معكم نخلط واحد الكيكه. صراحة راه الكيكه الا ما كانتش معنا في الفطور بحال ما كاين والو، كيدوزوا بها الدراري العصير كي فهمتوني. هذاك الشيء علاش كندير كيكة بزاف. بعض المرات كنديرها نهار ونهار لا، بعض المرات الا كلاوها في السحور كنديرها كل نهار. المهم كيف كتشوفوا معايا درت المقادير راه غير بساط، كيكة عادية ديال الناس الدراوش كيف تنقولوا، راه 4 البيضات، الخميره، الزيت، سنيده. المهم كاع الاخوات تبارك الله راهم كيعرفوا يصايبوا الكيكه. المهم انا بغيت غير نشارك معكم اليوميات ديالي وحليمه كيفاش كدوز نهارها في رمضان وفي كوزينتها. المهم كنطرب كلشي مزيان وغادي نزيد كاس ديال الزيت كيف كتشوفوا معايا. المهم كنحاول نطرب البيض والسنيده مع داك الكاس ديال الزيت. صراحة والله الا عرفت وعييت مع شقيت وعاد مشيت لل marché تقديت وجيت، والله الا عييت، ولكن معليش الحمد لله. غادي نزيد هاد الكاس ديال دانون بالنكهه ديال ال vanille. صراحة دانون كيجيبها بنينه، يعني بلا ما ديري ال vanille ديري غير دانون. الا درتي دانون ما ديريش ال vanille، كتجي زوينة. وحكيت غنحك على واحد القشور ديال الحامض، يعني حامضه نحكها، ناخذ غير القشور ديالها يعني نسمه وصافي. المهم كيف كتشوفوا معايا رانا كان يعني كنطرب باش الخليط يتلاوق يا اختي مع بعضياتو صافي، بلا زواق بلا ما نبقى نزوق في الهضرة تنتلف في الهضرة. ايوا واش غنديروا؟ لا اله الا محمد رسول الله. ملي تنكثر الهضرة تنتلف، ما تنعرفش ندير. المهم غادي ندير الدقيق، غادي ندير الخميره نغربلها مع الدقيق كيف كتشوفوا معايا. صراحة الطريقة قالت لي واحد المتتبعه، قالت لي بقيت غربلي الدقيق مع الخميره، وخديت بالنصيحة ديالها. شوفوا دابا هاد ال fouet خديته جديد وكيتملص من القبضة ديالو، برزت لي راسي، خصني نردو ليه باش نعاود نجيب واحد اخر. المهم نمسح البلاصة فين انايا خدمت، حيت طاح الدقيق، طاح بزاف ديال الحوايج، الواحد هو اللي خدم في النقا. ندهن ال moule بالزبده، ضروري ال moule بالزبده دهنوه، ما كنديرش الدقيق كندير غير الزبدة. وغنجيب هاد ال spatule هادي باش غادي نخوي الخليط، وغندير شوية ديال الشكلاط بين الخليط والخليط. صراحة كتجي زوينة. صافي غنخوي كلشي فوق من داك الشكلاط اللي انايا درت في الطاوه، في وسط العجينة، في وسط الخليط، بحال بحال كي العجينة كي الطاوه كي الخليط. الله يرزقها الصحة والسلامة. وغنديوها للفران وغادي نجي نصايب معكم الريب. درت اطرو ديال الماء ودرت بحال 6 المعالق كبار عامرين ديال حليب بودره. كنخلط داك الحليب مع الماء يدير كيطلق في الماء، الماء يكون دافي، ما ديروش البودره في الماء بارد كتولي محبة. حاولوا حتى يدفى الماء عاد زيدوا عليه بودره ديال الحليب باش كيجي زوين. صافي ديت الحليب يبرد، وغادي ندير واحد الطويجين بالفخيضات ديال بيبي، غنزيد عليه البصله والربيع. صراحة هاد الشبيكه مع هاد البانيو ديالها نفعاتني بزاف، خديتهم ب10 دراهم في بيم، خديت 4 صراحة زوينين. خديت ديك المرة. شحال هذا كانوا جابهم خديت جوج، وهاد المرة فاش جابهم ثاني خديت جوج. صراحة كينفعوا بزاف. حكيت شوية ديال الزعتر بين يديا، ما غاديش ندير الثومه. صراحة الزعتر كينسم هاد الفخيطات ديال ال bébé، كينسمهم كيجي واعر بحال مخضره باللحم البقري ولا الغلمي. صافي كندير العطريه كيف كتشوفوا، العطريه كاملة، ملحة، البزار، يعني كلشي. وغادي نخلط الطاجين ديالنا مزيان، ندخل ليه لقامه، وغادي ندير شوية ديال الزيتون. كيف كتشوفوا معايا درت شوية ديال الزيتون، وغادي نخليو الطاجين ديالنا يطيب وندوز معاكم ال flan هذاك الريب. برد الحليب خويت عليه الكاس ديال دانون ال vanille، وغنديروهم في الكويسات وباش نديروهم في l'appareil. صراحة عملي عجبهم وليداتي، ملي عجبهم هذا الريب وليت كنديرو ليهم يوميا. صراحة كيجي زوين زوين بزاف. ايترو ديال الحليب وكاس ديال دانون، ماشي شي حاجة كثيرة، وكنتسحر به والله العظيم ما كيضرنيش في المعدة. في السحور كنتسحر به. وها الكفتة ديالنا طابت، بغي ندير ليهم بيتزا بالورقة ديال الطاكوس. اختكم راه الحريره كطيب، الطاجين كيطيب، براد كيطبخ، المقله كتغلي. ايوا ليلى لا محمد رسول الله، هذا هو حليمة في العشية، هذا هو الروتين ديال حليمة في رمضان. المهم كيف كتشوفوا معايا حركت الحريره، غادي نزيدو عليها شوية ديال الشعرية. مشيت لبيم خديت ديك الشعرية ديال السفه، كتكون زوينة هذيك في الحريره، كتجي زوينة هي باش كندور الحريره. والطاجين ديالنا حتى هو يا راه طاب، طفيت عليه. ومن بعد هانتوما شوفوا معايا البيتزا كيفاش غندير ليها. غندير طبقات كتجي زوينة بهاد الورقة ديال البسطيله، اتنا ديال البسطيله، الورقة ديال الطاكوس، سمحوا لي مع تمالي مع البسطيله، يمكن لا شي نهار خصني ندير لكم بسطيله. درت ديك الكفتة ديال la dinde شحرتها مع بصيله، ودرت مطيشه جاهزة، ودرت الفرماج فوق من هذا، فوق من الحشوه، وعاود حطيت ورقة واحدة اخرى ديال الطاكوس، وغندير ليها نفس العمارة اللي درت الاولى. الفرماج، الكفتة ديال la dinde مشحره مع بصيله، غادي نزيد الفرماج عاوتاني من الفوق، وفليفله خضراء كيف كتشوفوا معايا. صراحة كتجي زوينة بزاف، يعني اللي ما عندوش الوقت باش يعجن يدير غير هاد الورقة ديال سميتو. الحريره طابت والطاجين طاب، ديك البسطيله صافي خصني ندير البسطيله. والبيتزا ديالنا هي حتى هي طابت. شوفوا كيفاش كتجي زوينة زعما. صراحة الدراري ولادي كيحماقوا عليها بحال كيفاش كنديرها لهم، كتعجبهم. وهذه هي الكيكه ديالنا، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. صراحة البنات الكيكه الاخرى اللي درت ما صدقاتش، حليت الفران وهي تهبط ما بغاش تنفخ، صافي زعفت وانا نهزها ولا نحيدها، ودرت وحده اخرى. المهم هذه الطبيله ديال اختكم حليمة. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بال partage والدعم ديالكم الاخوات والاخوان، رانا محتاجه بزاف بزاف. الى عجبتكم قناتي تفاعلوا معاها وديروا les commentaires زوينة والتعاليق الزوينة ديالكم، وديروا المشاركة مع الاصدقاء ديالكم فضلا وليس امرا. ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف بزاف. المهم كيف كتشوفوا معايا هذا هو الطواجين ديالنا، سلقت بيضات درتهم من الفوق، والطبيله ديالنا راه هي هذه. المهم راه غير من شوية كنديروا الكثير.